السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا احنا لنا 3 ايام جايين هنا في الكويت ونسوي بروفات وكذا، ومستعدين ومبسوطين. بالعكس، ودنا والله العظيم، اقسم بالله، نسوي الحفل يعني بشكل ما تتخيلون. الشباب كلهم شو يعني جالسين خلاص، يعني ودهم يقابلون الجمهور، لكن الامانة العدد الكبير اللي حضر اليوم في مارينا عدد كبير جدا جدا جدا، ما مستحيل ينقام الحفل. يعني بلغونا الشركه، قالوا مستحيل الحفل، ما راح نقدر نقيمه، يعني حفاظا على سلامه الناس. طبعا احنا يهمنا سلامه الناس وهي اهم شيء عندنا، احنا جايين عشانهم، فسلامتهم اهم حاجه. ان شاء الله باذن الله نوعدكم ان نيجي مرة ثانية ويكون يعني في مكان مغلق ويكون يعني نقدر نسوي الحفل فيه. وشكرا شكرا شكرا لكل من جاء وكل من حضر، وسامحونا، والله العظيم متحمسين، اقسم بالله توني انفصلت ابو عامر وكنت جاهز وكل شيء، لكن قدر الله ما شاء فعل. نعوضكم اياه ان شاء الله بالجيات.